أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها وإذ قلنا ادخلوا وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلا منها فكلوا فكل منها فكلوا منها فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم. बेटा जहां तक मैं पढ़ा हूं वहीं तक पढ़े। فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وادخلوا الباب سجدا وكلوا حطات وقولوا, حطات وقولوا حطة نغفر لكم وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم. وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطاية نغفر لكم وقولوا حطة وقولوا حطة نغفر لكم وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم. وسنزيد المحسنين. وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي فبدل الذين ظلموا قولا قولا غير الذي فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي فبدل ال- فبدل الذي فبدل فبدل الذين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قولا غير الذي قولا غير الذي قولا غير الذي बोलना नहीं होगा बेटा।
قولا غير الذي قولا قول غير الذي قولا غير الذي فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي فبد فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون على الذين ظلموا رجزا من من السماء بما كانوا يفسقون अब दोबारा शुरू से पढ़िए وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم ر- رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وقولوا حطة وقولوا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم وبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فبدل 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 الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون رجزا من السماء بما كانوا يفسقون